واحد مول الكوتشي كيف العاده في مدينه مراكش غادي يفيق الصباح، غيمشي لجامع الفنا باش يبدا يخدم الخدمه ديالو ويدوز نهارو. لكن الخوت غتوقع ليه واحد الحاجه اللي غريبه. غادي يلقى الفلوس وماشي اي فلوس، غادي يلقى الدولار وما ادراك ما الدولار. واسمعني مزيان، الدولار القبضتان فيه الدولار، فيه مجموعه ديال الفلوس من الدولارات. في نظركم شنو غيدير بهاد الفلوس؟ وشنو خاصو يدير بهم؟ وشنو غادي يوقع فيه ليه في النهايه؟ ولا كنتي في بلاصتو اشنو غدير لا لقيتي دولارات؟ في واحد العام في مدينه مراكش صبات الشتا بزاف، وفي هذاك العام كانت الشتا صابه في المغرب كامل. الشتا جدت 4 ايام. في النهار الخامس البطل ديال القصه ديالنا غادي يخرج يصور الفلوس ويدبر على راسو كيف ما كيقولوا. الا حبساتك الشتا واحد 4 ايام ولا واحد 3 ايام ولا يومين ولا اللي كان، من بعد غادي تنوض تحفر على الفلوس فين ما كانت. هذا الشيء اللي وقع. البطل ديال القصه ديالنا ديال اليوم عنده كوتشي، غنلقبوه في هذه القصه بمول الكوتشي. غيفيق الصباح قدام باب دارهم، غيبدا يقاد في الكوتشي ديالو يربط فيه. غيجي غيوقف عليه واحد السيد كبير كبير والله، غادي يقول ليه وا كي داير فلان، واش اخبارك، واش بخير؟ قال لي غادي ترزق الله. قال لي وياه وكنتمناو الشتا ما تشدناش، راه حنا محتاجين الفلوس ومحتاجين ندبروا على راسنا. قال لها سير صافي ان شاء الله غادا تكون ادي اخر الشتا وما كاين الربيع من بعد، الحمد لله راه ربي عطانا خيره. وهو قال لي داك الشيء اللي كنتمناو ومشى. الخوت خراج غادي بالكوتشي ديالو. اول حاجه مشى ليها هي جامع الفنا. جامع الفنا مع وقف كيبان ليه الحوانت بداو كيحلوا، كيبان ليه هنايا صحاب الحلاق بداو كيحطوا، صحاب الماكله، صحاب هادي بشويه بشويه حتى الدنيا كتعمر. وصلات ديك العشرة هو يبان ليه واحد الطاكسي وقف فيه واحد الجوج حطهم. دوك الجوج هازين سيكان وباين عليهم ماشي مغاربه. قال هادي همزه جبلي الله، غنمشي ندبر على راسي. وقف عليهم وفاهم شويه، راك عارف الناس ديال مراكش كيضحكوا تبارك الله، التحيه لهم من هذا المنبر، كيضحكوا زوينين، تسولهم يوريوك المهم ظرافات بزاف د الحوايج فيهم زوينين. وقف عليهم قال لهم ما عنده شويه ديال لونجلي، قال لهم فين بغيتو تمشيو وانا نوصلكم. ركبوا معاه، مشى وصلهم لفين غاديين، حطهم وهما يمشيو، رجع بحال. وصل ديك 12 بحال هكاك. المهم كيتقلب على راسو عاوتاني، كيقلب على شي بريكول اخر، كيقلب على شي حاجه اخرى. دازو من حداه عاوتاني هما النيت، كيضرب عليهم كيبانوا ليه هما النيت. هضر معاهم هاد المره داروا راسهم ما شافوش، شوف حالو. قال لي يمكن راه صافي راه باغيين يمشيو جامع الفنا على رجليهم ولا شي حاجه، بلا ما نديرونجا معاهم. صافي ملي تبقى حاضيهم كيبانوا ليه راه هما مشاو لطريق جامع الفنا ومشاو على رجليهم. هذا هو الروتين اللي كيدير البطل ديال القصه ديالنا مول الكوتشي يوميا. مول الكوتشي تاكد من هذوك الناس انهم مشاو لجامع الفنا ورجع يقلب على راسو ويقلب على شي كليان جديد لربما يلقاه. مشى للبلايصه ديالو فين واقفه الكوتشي ديالو تماك. مع وقف حدا الكوتشي ديالو كيتفاجئ بواحد الحاجه اللي غريبه. كيبان ليه واحد البسطام مليوح وبسطام غليظ، يعني مهور ديال بصح. شافها بان ليه حتى حد ما كيشوفو، هو ينزل على داك البسطام هزو وضربو في جيبو. وبقات الحيره فيه اشنو غيدير دابا في هذا البسطام. واش يتسنى مولاه تيرجع، يمشي عند البوليس، يبقى حدا الكوتشي ديالو، لا ربما يجي مولاه يوصل عنده حار اشنو غادي يدير، ربما تكون فيه شي حاجه لحل وتخرج عليه. يعني بقى في حيره من امره. صافي جمع الكوتشي ديالو ومشى لواحد القهوه كاينه تماك النيت في جامع الفنا، وريح مع راسو وكيفكر اشنو غندير. عندك نحلو، توقع ليا شي حاجه تكون فيه شي حاجه تخرج عليا. ويقول اش غيخرج عليا، حتى غيخرج عليا اكثر من هذا الفقر اللي انا فيه. هو يحلو وكيتصدم واحد الصدمه، واحد المفاجاه اللي كانت غريبه. لقى فيه فلوس الخوت، وماشي اي فلوس، لقى فيه دولارات، مجموعه ديال الدولارات، واحد المبلغ من الدولارات اللي كيساويو عدد
كيساوي واحد المبلغ مالي بالنقود ديالنا المغربيه، ولقى فيهم واحد لاكارت ناسيونال، ولقى فيهم شي بطاقات كارت سيم وداك الشيء بحال هكاك. ولكن كيلاحظ واحد الملاحظه اللي كانت غريبه، ان هذاك السيد اللي في هذيك لاكارت كيشبه لهذاك السيد اللي وصلوا هو وهذيك السيده، دوك الكور بجوج، واللي ما بغاوش يركبوا معاه المره الثانيه. هنا كيقول راه شنو غادي ندير؟ غنمشي عند البوليس. مشى عند البوليس، ريح طنها، قال لهم ها كاين وها كاين، قال لهم هذا السيد راه يمكن فيه يتركب عندي صافي. المهم وصل المعلومه ديالو، مشى رجع في حاله يقضي خدمته. واحد النهار هو كيقضي في الروتين ديالو ديال نيت مول الكوتشي، هو يجي وقف عليه داك السيد اللي كان ركب هو ديك السيده ووصلهم، ونهار الثاني ما بغاوش يوصلوا. هو يقول لي راه ما هو شويه ما كيفهمش مزيان لونجلي، بدا كيشرح عليه، قال لي بسطام راه طاح وكاين وكاين، هو يفهمو. هو يقول لي البسطام راه بصح راني لقيته وراه ديته البوليس. قال لي البوليس؟ داك النصراني الخوت غير سمع البوليس هو يكعق سخط ديال بصح. والسيدي راه وصلت به للدرجه ديال انه شد مول الكوتشي وطيحوا في الارض ومرمدوا زعما ديال بصح، تدخلوا الناس وفكوهم. ومن طبيعه الحال غادي يمشيو بجوج عند البوليس وبالشهود وبكل شيء. مشاو على البوليس، مول الكوتشي كيقول لي مات السيد انا درت الخير، ما ديتش البسطام ديالو، وصلت راني جبتو لكم، راه هو عندكم وشو تعدى عليا وانا بغيت حقي. وهادي البوليس قالوا لا هذا اسكت دابا ضروري غنجيبوا لك حقك وانت راك ما درتي المزيان. دواو مع السيد القاوري، قالوا ليه منين انت، الجنسيه ديالكم؟ قال لهم اولا عطاهم بطاقه على كارت ناسيونال ديالو اللي كانت عنده فيها من انجلترا وبالضبط من مدينه مانشستر. لكن الخوت ما تخيلوش المفاجاه الصادمه، هذيك البطاقه ديالو اللي كاينه في لاكارت ناسيونال اشنو فيها؟ فيها بانه اسباني. وهذوك الفلوس الخوت مزورين، ماشي فلوس حقيقيه. وما قالوش لي البوليس هذه القضيه، خلاو بانه يسحبوا ما عرفش شنو كاين. المهم توصلوا للحقيقه، قالوا لي قول لنا، قال لهم مول الكوتشي راه كانت معاه واحد السيده وكاين وكاين. قال لي السيده اللي كانت معاك فين هي؟ هو نكر، قال لهم ما عرفتش انا السيده وهذه والطن. قالوا لي قول لنا فين حطيتي في مراكش، فين بلاصه مشيتي في مراكش؟ قال لهم راه كنت هنايا انا. بدا كيدخل ويخرج في الهضره، وين قزموا الكوتشي قال لهم راه تبعتو في كيكون، راه دخل وسط جمال فينا. مشاو داو التصاور ديالو البوليس، كيقلبوا كيسولوا مزيان، حتى طاحوا فيه بالضبط فينا بلاصه وصلوا وفينا بلاصه دخل. لقاو انه دخل عند واحد السيد كاين تماك حتى هو، دخل لواحد الدار، ديك الدار دقوا فيها، حل عليهم واحد السيد تما، قال له واش كتعرف فلان؟ قال لهم راه كنعرفو، راه انجليزي وكانت معاه واحد السيده وراه معطيني واحد المبلغ مالي من الدولارات، راه باغيين يشاركوا معايا في واحد الرحله. هاد السيد الخوت كينظم رحلات داخل مدينه مراكش والنواحي، وكان عاطيه الفلوس دولارات هو ديك السيده اللي معاه. قالوا لي السيده فين مشات؟ قال لهم ما عرفتش فين مشات نهائيا، يعني ما عرفوش فين مشات. في الاخر غيتاكدوا بان هاد السيده رجعات في حالها وما كايناش نهائيا. وتصوروا معايا الخوت بان هذاك السيد هذاك القاوري اصدق عرفوا عليه البوليس، بان وخصوصا بانهم تاكدوا بان حتى الدولارات اللي عند هذاك الدري اللي كينظم الرحلات اللي كيمشي عنده القاوري حتى هما مزورين. ومن بعد التحريات ومن بعد التحقيقات كيتاكدوا بان هذا خونا هارب من السجن من اسبانيا، وكان متهم بتكوين عصابه اجراميه وتزوير الفلوس، وبسبب مول الكوتشي تم فضح الامر ديالو. تصور معايا كون لقى هذوك الدولارات ومشى، المهم بغى يشري بهم شي حاجه ولا المهم بغى يصرفهم، وتم الكشف الامر ديالو، كان غادي يغرق فيها ديال بصح. لكن الفطنه والحذر خلاته انه يدير البوليس وبعد عليه كل شيء، كان سبب في كشف عصابه. وهذا هو اللي وقع. علاش الخوت لابد ان بنادم ياخذ الحذر وما يزربش، ماشي يبانوا لك فلوس انك تاخذهم. حيت تصور معايا كون خدا دوك الفلوس هاد مول الكوتشي اشنو كان غادي يوقع ليه. حط راسك في بلاصتو، اشنو كنتي غدير كون لقيتي هاد الدولارات؟ تهلا ليا في راسك. الى حلقه قادمه ان شاء الله. وصلتي حتى هنا خلي لايك كومونتير، ابوني مرحبا بين، ما ابونيش تابونا باش يوصلوا كل جديد. يلا باي.